كي تزهر المركوز؟ اسم الله على خويا لحنين، وحط في بالك وقت اللي يضيق بيك تفكر اللي رحمة ربي ما فماش ما أصاب منها. النطاح؟ نقول لك حاجة، أصعب خيانة هي كي تخونك صحتك، الباقي كل حكاية فارغة، لذا استحفظ عليها. زينة وعزيزة يا وخيتي، ربي يخلي لك ميمتك ويرزقها صحة طولة العمر، الجنة راحت البال ويرضها عليك. القبروس؟ ديما اقعد احمد ربي لين ربي يفرجها عليك. الصيد؟ ناس بكري قالوا العز بعد الوادين حرام، لذا ربي يخليهم لك يهباهي. يطول عمرك يا ميمة يا حنانة، وتعيش يا بابا وتنور علينا. الصبية؟ ربي بعد عليك ناس الخايبة واللي تحب لك لذية، ويطيح بيك ما خير منك. البسكولة؟ من الاخر الدنيا هذيك المسرحية، يتقد روحك وتعديها، يتتفرج على الناس اللي تعدي فيها عليك. العمر بان ريت محليك تصبر، ومن بعد ربي يعطيك على قد قلبك. التريبولات؟ الوقت والظروف ما يبدلوا حد، الباهي باهي والخايب خايب، وكل واحد اصله يرجع عليه، فهمت؟ الا عتروس. انت المدة هذي بالحق لازمتك سفرة بعيدة، ترتح بها مخك وترجع في فورمة جديدة. السوق؟ إن شاء الله ربي ينعم عليك بالفرحة اللي تتمناها اليوم قبل غدوة. ولد البحر؟ وانت يا باهي إن شاء الله ربي يعطيك القبول ومحبة الرسول، غير قول أمين. هذا في النهار مع أنهار، وإن شاء الله صبحكم كنوز. كي تزهر؟